بسم الله الرحمن الرحيم يا اخوان. فائدة سريعة بخصوص الصيف لا جاك عليك بالالمنيوم او الحديد اللي زي هذا، سقايات الالمنيوم المويه تبرد فيها بنسبة كبيرة، يمكن توصل برودة المي الى 25. يعني تخيل جو عندك برا يوصل 60 55، المويه عندك 25 الحلال. ممتازة. اما الشكل المطاول هذا، اما الشكل الدائري. طبعا وش في شغلة مهمة، المويه ترى تظل محافظة على برودتها، يعني تخليها تكسب برودة بالليل وتظل باردة بنسبة كبيرة من الهواء اللي يضربها. يكون على أول شيء شغلتين مهمات فيه، يكون مفتوح عشان الهواء يبرده. ثاني شيء يكون بعوامة تحطها هناك، أنا بحط له عوامة. هذه ليه العوامة؟ كل ما نقص زاد فيظل المويه باردة. أما أنك تجيب مويه حارة تحطها كل يوم على ما تبرد تكون تاخذ لها فترة، لا المويه تكون دائما متجددة بالمكان هذا بالسقاية هذه، فتستفيد ان المويه تكون باردة 24 ساعة. الشيء الثاني يا اخوان، اللي عنده زي هذا بودرة بادي، بودرة الصيصان، عندي زي هذا بودرة الصيصان. طيب هذا يعطي جسم، ترى يعطي بروتين حتى الكبار، يعني تبي تضخم حجم الكبير عندك تعطي زي هذا. لكن هذا اغلب البودرة كيف يعني الفاقد منه تقريبا 20%. ترى حتى الصيصان ما تاكل البودرة كثير، تاكل حبات الكبيرة اللي فيه. شو تسوي عشان تحافظ على الموضوع هذا؟ تحط عليه مويه، شوف المويه هذه كيف يكبر من حجمه، يخلي الحبات هذه الصغيرة تمتص المويه تصير بحجم كبير، والصغير يسفها سف الطير، يعني ياكلها بمجموعة، فتكون مو بودرة، فما يكون عندك فاقد كبير بالنسبة للبودرة. ولو يستحسن انك تخلط معاها هذا الشعير، تشوفون الشعير مضغوط يسمونه، هذا حلو وسريع الهضم بالنسبة للحيوانات بشكل عام، يعني حتى الغنم ولا حلو المضغوط هذا تخلطه مع هذا كذا، فهمت؟ والزين فيه هذا، الزين فيه الشعير هذا المضغوط انه يتشرب مويه بسرعة، يتشرب مويه بسرعة. فلو حطيته مع هذا وخلطته وزدت عليه مويه، خليت فوق المويه فوق 2 سنتي تقريبا، 2 سنتي فوق هذا، تحطه مثلا 5 دقائق تلقاه تشرب المويه، ما تلقى فيه نقطة مويه، لأن هذا بودرة بسرعة يشرب المويه. فيكون عندك علف ممتاز، ويقل عندك نسبة الفاقد بشكل كبير جدا بالنسبة للبودرة أو حتى الحبوب. يعني حتى الشعير إذا كان كذا يقل نسبة الفاقد عندك بحيث أنه ينهضم بسرعة، وخفيف على معدة الطير، أفضل من الحبة الكاملة. لأني لقيت معاناة بالحبة الكاملة خصوصا عند الحمام، إذا وكل فروخه يعني صعب عليه، فاهم كيف؟ يعني ينتظر يهضمها ببطنه لين تصير خفيفة على البطن، عقب يعطي الفرخ حقه، فيكون صعب عليه. أما بالشكل هذا بسرعة ينهضم بحوصلة الطير، وبسرعة يقدر يوكل فروخه. هذه 3 معلومات مهمة، وانتبهوا حيل من السقايات، يكونوا حديد او ألمنيوم مفتوح زي كذا او زي كذا دائري، ويفضل انك تحط عوامة عشان يكون المويه باردة 24 ساعة. اذا انت كل يوم تعبيها اكيد المويه راح تكون حارة، فعلى ما تكسب برودة يبيلها يوم كامل. اما اذا حطيت عوامة فيكون المويه باردة 24 ساعة، كل ما نقص زاد، كل ما نقص زاد، ويكون المويه اصلا باردة. 3 معلومات يا اخوان اهتموا فيها جدا خصوصا في الصيف القادم.